السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Cher économiste, cher bachelier, les amis ديالي sur Facebook, les fans, مرحبا بكم كاملين. كما تتعرفوا يعني اللايفات ديالي كيكونوا غير عندهم علاقة بالقراية et non pas autre chose. Donc كما وعدتكم tout à l'heure قلت لكم غنديروا un live ديال une révision par rapport à la politique monétaire. Mais avant ما نبداو bien sûr je m'excuse بدا كنشكركم على لو نومبر ديال لي زابوني اللي طلع بواحد الشكل كبير sur Facebook. Donc j'espère que vous allez faire la même chose sur ma chaîne. هادشي تيبين على اساس ان المغاربه يعني راه ولاو ils s'orientent plus vers le contenu ou intellectuel ou important et scientifique. C'est une très bonne chose. أهلا أسماء. صافا أسماء لاباس عليك. Donc c'est une révision بالنسبة لي bachelier ni plus ni moins. Donc avant de commencer غادي نتسناو واحد 3 minutes بحال ديما le temps les autres يجيو ونتوكلوا على الله. Donc je sais que مقشبين شويه في فيسبوك راه دوك لي بوبليكاسيون تنضحكوا واحد شويه اون سي ان بو محاربه الملل كما تيقولوا. انا لا فيغيتي راه ما خليت ما درت مي اون ني بو ريان سي كوم سا سي اون évidence. Donc on va attendre que les autres arrivent. Donc كما قلت لكم هاد لو لايف سي سافا كريم لاباس عنده relation مع les bacheliers, c'est pour réviser la politique monétaire. Je sais pas واش درت شي حاجه في الموديفيكاسيون ديال لو ستاتut محاسب يخرج لي هادشي دابا. دونك سنساليو ندير لا موديفيكاسيون. واستاذ عفاك اشنو بغيت تخدم؟ لاله السعديه انا بغيت نخدم بوليتيك مونيتير على حساب الطلبات ديالكم. عطيتكم درنا ان بتي سونداج قلنا واش نخدموا البوليتيك مونيتير ولا نخدموا l'inflation ولا نخدموا الشوماج. Vous étiez très nombreux à choisir politique monétaire. Donc concernant bonsoir Soufiane Radi. Donc soit vous allez هانتوما اللي غادي تقول لي يا اما نديرو كيسيون ريبونس ولا نديرو لا ريفيزيون. يعني من الاول وحنا نبقاو غاديين داخلين تران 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 تران. الاستاذ هذا راه مازال كتسالو فلوس ديال لي شوف اخر ما تدويلي على الفلوس ديال لي كوانا اللي عنده يقرا اللي ما عندوش يقرا كلشي يقرا تبارك الله. راه الناس راه يعني راه ترجعوا لي النوستالجيا. راه والله الا نعاود لكم واحد القصه قسما بالله الا وقعت لي في 2019. سيتي ان étudiant اللي قرا عندي en 2014 je pense 2014 كان كيدير عندي لو سوتيان يونيفرسيتير. وباقي نقل عرفتي مالوغوزمون ما عنديش السميه ديالو كره قلتها لكم. سيتي en 2014 ولا 2015 والله ما بقيت عاقل. قرا عندي سيمستر كامل ما خلصنيش. قال لي راه استاذ راه ما عنديش دابا من بعد وهادي وقلت لي صافي سيتو كانت تخدم انت كاع وخلصنا 15 14 15 16 17 18 19 واحد 4 موا. قلت لي ان ميساج عطاني هذاك الكاش قال لي سير خذ فلوسك. دونك باش تعرف الانسان اللي عنده الكلمه راه عنده الكلمه واللي مربي راه مربي. والله القسم سيتي en 2019 صيفط لي شي 1000 et quelque je pense. Donc ça fait vraiment plaisir باش تعرف راه بنادم الانسان راه ملي كيكون شاد في الكلمه ديالو عمرك تخاف عليه ديما الله تيسهل عليه. Alors مريم اريواش سي امين تبارك الله عليك s'il vous plaît شنو لو رول لا بورس دي فالور دو كازابلانكا. نوصلوا ليها ان شاء الله مريم دابا نوصلوا ليها ان شاء الله. نوصلوا لو رول شويه نبداو القرايه نهضروا واحد شويه عاد ندخلوا المعمعه. عافاك استاذ خدم معنا لوفيرتور سور ليكونومي. مي سا الا كنتي ما بغيتيش تصبري راه ديجا حطيت واحد اللايف. حطيت واحد 4 ديال بلوتو 3 ديال لي فيديو حطيتهم في لاشين ديالي
كندوي على quelques éléments relatifs l'ouverture de l'économie. غادي نوصلوا لها لان حنا في لي كور ديالنا حيت ملونسي بزاف د الحوايج في دقه واحده، لان تبارك الله ما شاء الله عليكم كاينين بزاف ديال لي بوزوان. شي باغي البوليتيك ايكونوميك، شي باغي لوفرتور د ليكونومي، شي باغي الديفلوبمون، شي باغي لا موندياليزاسيون، شي باغي لي زاغريغا. جو في دو مون ميو بور تو جيري باش نحط لكم كل مره فيديو. راه كاينين غادي تلقاو ملي غنسيري غتلقاو هاشتاغ. هاد الهاشتاغ ديال حاط فيه لي فيديو، هاد لي فيديو كي سون ريلاتيف لي ديفيرون كور اللي عندكم في البروغرام. فيهم دي ايبيزود 1، ايبيزود 2، ايبيزود 3، ايبيزود 4، ايبيزود 5، 6، 7. مره تندير كيسيون ريبونس، مره تندير لو طابلو. في لو طابلو تنحاول نبروجيتي لو كور، ومره تندير اون ديسكوسيون جينيرال كوم سا اللي كنحاول نناقش فيها، كندير فيها لو رابيل دو كور. Donc en attendant que les autres arrivent, et on lance les explications d'Yamna. Alors comme je vous ai dit, nous allons lancer les explications qui sont relatives à la politique monétaire. Très bien. Donc, on lance les explications. Là, tu es majeur les autres. C'est comme vous voulez. Si vous voulez qu'on lance, là, on peut lancer. Qu'est-ce que je Ouais. Parce que je sais qu'il y a un décalage. Donc c'est pour cela que c'est difficile. تكلمنا على l'autodirecteur. ديجا دويت عليه البارح. امتى دويت عليه البارح ولا البارح في غتلقاي واحد لو لايف. دويت على la décision, le passage de 25 et 2% de l'autodirecteur. J'aimerais bien savoir l'impact de la corona sur l'économie nationale et bien mondiale. Mustafa, ben l'impact, quel est l'impact qui est négatif? L'impact négatif, parce que c'est simple. Il y a l'économie. L'économie, elle peut être mesurée à travers ses agrégats. Le PIB, la richesse اللي غيدير المغرب في هذا العام هذا، اوتوماتيكمون راه المساهمه في لا ريشيس كيكون مساهمه من طرف العمليات اللي كيقوموا بها الفاعلين الاقتصاديين على مستوى الاستهلاك، على مستوى الانتاج، على مستوى التصدير والاستيراد. يعني هاد العمليات ملي تيوقفوا راه اوتوماتيكمون راه حيت الناتج الداخلي الخام في المغرب ملي كنبغيو نحسبوه راه كنستعنوا بالاستثمار الوطني وبالاستهلاك الوطني. الا هبطت نسبه الاستهلاك وهبطت نسبه الاستثمار، راه اوتوماتيكمون راه تيهبط الاقتصاد المغرب. وهادشي راه باين، حنا عندنا راه كنشوفوه بعينينا. دابا غتمشي للسواق غتلقاهم مسادين، غتمشي للمحلات غتلقاهم مسادين. قليل واحد الفئه اللي هي حاله، هي واحد الفئه اللي عندها علاقه بالامور اللي نصات عليها وزاره الداخليه، اللي قالت لهم خاص المحلات ديال الماكله وداكشي بقاو محلولين. اما قطاع السياحه راه مات. القطاعات اللي هي مهمه اللي كدير الاستثمار المباشر عندنا هنايا، واللي يعني كومون ديراج participe directement la création de la richesse، راه elle est en défaillance. alors automatiquement ça doit être compensé par la suite. راه من بعد راه خاصنا ملي سالي هذا الوباء هذا، خاص المغاربه ينوضوا يمشيو يسافروا ويخسروا شويه الفلوس. راه لان لي زوتيل دابا مساكن راه واقفين، الترونسبور راه واقف، les entreprises اللي كيديروا par exemple tous les services touristiques راهم واقفين. يعني اوتوماتيكمون الانتاج الوطني راه غادي يهبط. هي كلها سا. alors il y a également côté positif. Je vais jamais oublier que le monde est devenu de plus. شوف le côté positif كاين في le côté social وكاين في le côté écologique. هذا متفق معك. le côté écologique لان ما بقاش لا بوليسيون بزاف. الانسان ولا تيحاول باغي يعاون، باغي يدير واحد الخير، باغي هذا راه لي فالور راه مزيان، راه لي كولتور راه مزيانين، لان كتخلي الانسان يوعى ويعرف القيمه ديال الانسان من غير الماديات. وهذا الشيء راه بالعكس الانسان خصو يراجع نفسه في هذه المرحله هذه، وعرف بان راه ما كاينش غير لا موتيفاسيون اللي هي بيكونيير وماتيريال. خصو يدخل يقلب على الفلوس، يمشي يقلب على الفلوس، هابط واكل نازل واكل. ما اون فان كونط حنا ملي هام فلوس دابا اش غتمشي دير بهم؟ هام ملي كنتي جامع اش غتمشي دير بهم دابا؟ ما عندك ما تمشي دير بهم. كلشي ساد، كلشي باش تعرفوا بان راه وملي تدير الخير راه كتحس بان شي حاجه داخل فيك راه تبدلات، وراها كتحمس باش انك تعطيك شريطو. دونك سي هيومان، سي كوم سا، سي ليكيليبر ديال الله سبحانه وتعالى. كيدير واحد ليكيليبر في الكره الارضيه. يعني راه ملي كتجي تفكر وكتجي تشوف كتلقى راسي كوم سا. الله سبحانه وتعالى راه مدبرها حكيم. كيف ما بغيتي تقول لي
راه كاين اللي كيلعب في هاد الكره الارضيه هي علاش قائمه هاد الكره الارضيه. واخا من بعد دير لينا واحد السانتيز في السبوره التاثير ديال كورونا على لي زيشونج اكستيريور. وعندي احساس غيكون موضوع شي دوكيمون، نسمح لي ندير افيشي بلوس من ديال ناسيونال. ولا هي نورمالمون اسماء خاصك تعرفوا في واحد القضيه في ليكزامان ناسيونال ديما كنعطيو ان بلس 1 بلوتو ان موان 1. بحال دابا انت غدوزي امتحان على حنا في 2020 غدوزي داكشي ديال 2019، حنا كنا في 2021 غندوزو في داكشي ديال 2020 اي انسي دو سويت. دونك سي كوم سا كو سا سباس. دونك غادي يسولوك بلوس في الكوتي ديال 2019. دونك جو بونس كيل فو كومونسي. نتوما ما كرهتوش نبقاو نديرو لا ديسكوسيون ديالنا هنا، مي سي با غاف اون كومونس. يلا نبداو على بركه الله. يلا باش نبداو لي سي فيت موسين ونتوكلوا على الله. يلا دونك n'oubliez pas de partager هاد لا فيديو بالنسبه مع لي باشولي اللي عندهم البروغراماسيون بلوتو البريباراسيون ديال البكالوريا تما باش يتبعوا معنا. دونك مكسكوز هاد لا فيديو هادي ملي غادي تساليو غتلقاوها في لاشين ديالي سور يوتيوب. دونك راه جو فيان دو بارطاجي لو كور ديالي حتى هو راه الا قفتو واحد شويه لتحت غيبان لكم باك سمارت. راه فيه لو كور ديال ليكونومي جينيرال في لي زيكزامان كوريجي ديال اس او وديال جي سي بالنسبه للكونطابيليتي وبالنسبه لليكونومي جينيرال. Donc, on commence. Yalla. Très bien. Alors, concernant le cours qui est relatif à la politique monétaire. Tout d'abord, قبل ما كندوي على la politique monétaire, تنحاول ندوي على la masse monétaire. وملي تندوي على la masse monétaire اللي كنرمزوا لها بالagrégat M3, c'est l'ensemble des moyens de paiement en circulation dans une économie. يعني في داخل واحد المجال اقتصادي عندنا les moyens de paiement. ملي كندوي على les moyens de paiement كندوي على الدرهم، كندوي على 5 دراهم، كندوي على 10 دراهم، كندوي على 100 درهم، كندوي على 200 درهم، كندوي على الورقه ديال 20 درهم، وكندوي اونكور على الفلوس اللي حاطين لي زاجون ايكونوميك في البنكه، وتندوي على لي كونط سور كارني اي انسي دو سويت. سيتادير كو الفلوس ما كتنحصرش ملي كنبغيو نشوفوا الفلوس اللي كدور داخل المجال الاقتصادي ما كتنحصرش على الفلوس اللي كاينين في جيوبنا، نو كنشوفوا لونسومبل دي مويان دو سيركولاسيون. دونك ملي غادي نبداو هاد لا بارتي كي ريلاتيف لا ميزور دو لا ماس مونيتير غادي ندوي على لا ماس مونيتير، مي بيان افون قبل عندي لا بارتي كي ريلاتيف aux formes et fonctions de la monnaie. Alors ملي تندوي على لي فورم et la fonction de la monnaie، شنو هما لي فورم ديال لا موني؟ خصنا نعرفوا بان لا موني بدلات لا فورم ديالها اترافير التاريخ. ملي كنرجعوا للتاريخ الفكر الاقتصادي تلقاو هاد لا ستركتور هاد بلوتو هاد لو بروسيسوس دو ديفلوبمون ديال لا موني كي سو بريزونت كوم سويت. الوغ عندنا هاد لا كرونولوجي. في الاول كنا كندويو على لو تروك. Le troc, c'était tout simplement le fait d'échanger la marchandise contre toutes les autres marchandises. يعني أن supposons tu عندك واحد اش من موديول دوحه سي با ان موديول مي سي بلوتو كي ديستيني لي باشولي سي البروغرام ديال الباك وراه تقدروا يفيدوا حتى صحاب لا فاك باسكو ils étudient تقريبا لا ميم شوز. دونك ملي تندوي على لي بروميير فورم ديال لا موني تندوي على لو تروك. شنو هو لو تروك؟ لو تروك سي لو فيت d'échanger une marchandise A contre une marchandise B. supposons عندك واحد لو بيان، هذاك لو بيان عندك فيه واحد لو سوربلوس، يعني كنت نتجتي ملي نتجتي درتي واحد الفائض في الانتاج. هذاك الفائض اللي ما عندك ما دير به تقدر تمشي في داخل واحد التجمعات اللي كانوا منظمين في ذاك الوقت بحال قلتي واحد السوق، وكدير المنتوج ديالك وكتسنى اللي ياخذ من عندك المنتوج ديالك باش يعطيك المنتوج ديالو، يعني ا كونتر بي. ولكن هاد ليشونج هذا ما كانش 100% فيه دي زافونتاج. علاش؟ لان كانوا فيه بزاف ديال لي زانكونفينيون. لي زانكونفينيون اللي كيقدروا نعرفوا ديال لو تروك سي كو تو سامبلومون ان هذاك السيد اللي عنده فائض في الانتاج ديال الماده ا وانت عندك فائض الانتاج ديال الماده بي، واش هذاك اللي عنده بي باغي ياخذ من عندك لو برودوي ديالك ا، واخا انت البرودوي ا باغي تاخذ به البي ولكن مول بي ما باغيش ياخذ البرودوي ديال ا. وهنا كندوي على لا دوبل كوانسيدونس دي زونفي. الوغ ملي ما كتكونش لا دوبل كوانسيدونس دي زونفي سيتادير كو واخا عندي فائض وانت عندك هذاك الفائض في الانتاج، يمكن الفائض ديالك ما كيهمنيش والفائض ديالي انا كيهمك انت، ما نقدرش ندير معاك ليشونج من حد
من حد انا ما باغيش المنتوج ديالك واخا انت باغي المنتوج ديالي. هذا العائق الاول. العائق الثاني هو ان المواد كانت كتخسر. علاش؟ لان ما كانوش لي مويان دو بريزيرفاسيون. حنا ما كندويش على القرن الحالي اللي كنعيشوا فيه عندنا الثلاجه وعندنا لا لا. هذاك الوقت كانت فريمون الماده الا ما كانت كتعرض واحد الاشعه الشمس باغ اكزومبل، ولا كتحط في واحد لي كونديسيون اللي ماشي هما حتى ليه، كتخلي ديك الماده تخسر. دونك هنا كان لو كاركتير بيريسابل ديال المنتوج. وزياده على ذلك كان لو تروك كان مكلف. علاش مكلف؟ لان هذاك ليسباس اللي كانوا كيحطوا فيه لا مارشانديز باش ايشانجيو كونتر اون اوتر مارشانديز، كل ما كيستغرقوا الوقت كل ما كيخلصوا واحد النسبه من المنتوجات ديالهم كيعطيوها لهذوك المنظمين ديال هذاك السوق. هنا تنعرفوا بان كاين ان كوت ستوكاج كي الفي بارابور لو تروك. الوغ هاد العوائق كتعتبروا باغمي العوائق الاخرين اللي كاينين بحال المشكل ديال لا فالور. البروبليم ديال لا فالور سي كو ما كناش كنعرفوا بان شنو هي قيمه المنتوج اللي غادي نبدل انا. علاش؟ لان ما كانش واحد العمله باش كتعطيك لا فالور ديال لي بيان. الوغ هنا كنا كنعطيو القيمه للمنتوج على حساب الغرض اللي بغيتي تقضي بها نتايا. اون بارل دو لا فالور سيتادير لوتيليتي. بلوس المنتوج نتايا محتاجو بلوس لا فالور ديالو تطلع. دونك هنايا كان المشكل ديال لا فالور. شحال خصني نعطيك انا ديال المنتوج باش تعطيني المنتوج ديالك انت؟ وكانت محدده بواحد الطريقه اللي هي عشوائيه. والمشكل الخطير في الاصل هو المشكل ديال لا ديفيزيبيليتي. انا كنتعمق معكم شويه في الشرح لان ثقافه عامه كنستافدوا باسكو جو سي تري بيان كي دوطخ بيرسون اون ديور ديال البروغرام ديال البكالوريا. مي في البروغرام ديال البكالوريا سكيل فو سافوار سي لا ديفينيسيون دو لو تروك ني بلوس ني موان. مي ما فيها باس نزيدو نتعمقوا واحد شويه باش نطبقوا الثقافه العامه ديالنا نكبروا واحد شويه. دونك البروبليم الاخراني اللي خصكم تعرفوا سيتي البروبليم ديال لا ديفيزيبيليتي. المنتوج ممكن نقسموه. كاينين منتوجات ما كيتقسموش، كاينين منتوجات كيتقسموا والمنتوجات الاخرين اللي ما كيتقسموش. ما نقدرش نعطيك حولي ونص ولا نعطيك نص بقره ولا نعطيك ودنين ديال الجمل، راه ما يمكنش. يا اما نعطيك المنتوج كامل يا اما ما نعطيكش. دونك هاد البروبليم كاملين اللي كتعتبروا لو تروك خلاتو انه يكون واحد لو فاكتور دو بلوكاج بالنسبه لو ديفلوبمون ديال لي زيشانج. دونك سي بور سولا كو خدنا فكرنا وقلنا علاش ما نديروش واحد لوتر تيب دو موني اللي سميناه لا موني مارشانديز. الوغ من لو تروك عافاك عاد شفت الفيديو شنو الدرس سي لا بوليتيك مونيتير. حنا بادينها من الاول ديالها. دونك من لو تروك غادي ندوزو ديريكتومون لا دوزيام تيب ديال ولا بلوتو دوزيام فورم ديال لا موني سيتي لا موني مارشانديز. الوغ كيس كون اونطون بار لا موني مارشانديز؟ لا موني مارشانديز سي لو فيت اننا في بلاصه ما نبدلو كاع المنتوجات كونتر كاع المنتوجات الاخرين. يعني اي واحد عنده شي منتوج يقدر يبدلو باي منتوج بغا، غادي نخليو منتوج واحد اللي غنقدروا نبدلو به كاع المنتوجات الاخرين. سيتادير on va choisir une marchandise unique. La marchandise unique, elle va être responsable des échanges de tous les autres marchandises. يعني par exemple ندوي على les fèves de cacao في المكسيك، ولا غندوي par exemple على le riz flazy. le riz flazy كان واحد العمله كنا كنبيعو ونشريو بها. سيتادير كو جيب اي منتوج فلازي غتقدر بلوتو غتجيب الروز تقدر تشري به اي منتوج بغيتي. يعني اي حاجه بغيتيها غادي تخلصها بالروز بالحفنه ديال الروز. دونك هنا كان سيتي اون موني كي مارشانديز. بحال في لافريك كان ميم الكوكياج كان كتعتبر كوم ايتون اون موني مارشانديز. الوغ هاد لي موني مارشانديز سيتادير كناخذوا اون مارشانديز وغنرجعوها كوم ايتون اون موني اونيك اللي كنبدلو بها تو لي بيان اي لي سيرفيس اللي عندنا دون اون زون جيوغرافيك. دونك ا سو نيفو لا هاد لا موني مارشانديز اللي كنعتبروها كوم ايطون اون موني اونيك دون اون زون جيوغرافيك غير في واحد المنطقه معينه، كانت كتعتبر اون موني اللي غنقدروا نديروا بها لي شونج. ولكن البروبليم فين غيقدر يكون في هذه القضيه سيكو حلات لنا المشكل ديال لا فالور وحلات لنا المشكل ديال لا فالور والكاركتير بيريزابل ولا ديفيزيبيليتي و تو سكو فو فولي. حلات هاد المشاكل. ولكن المشكل هو ان الا كانوا جوج ديال المناطق معينه جغرافيا، كل منطقه جغرافيه عندها واحد لا موني ديالها. دونك ما يمكنش الناس ديال المكسيك غيديروا ايشونج مع الناس ديال اسيا، لان اسيا عندهم لا موني ديالهم اللي مختلفه على المكسيك. ا سو نيفو لا لي زيشونج ما يقدروش يديفلوبا اونتر لي زون جيوغرافيك. يقدر يكون ليشونج يديفلوبا او سان دون سيل زون جيوغرافيك، باش نديروا ليشونج اونتر دو زون ما يمكنش باسكو كل وحده كانت عندها لا موني مارشانديز ديالها. سي بور سولا كو حيدنا هاد لا موني مارشانديز ودزنا خطوه لقدام ومشينا سكون ابل لا موني ميتاليك. الوغ troisième forme de la monnaie c'était la monnaie métallique. alors la monnaie métallique هي خاصه كل ما هو كتعتبر معدن اللي غنقدر نشدوه ونقدروا نديروا به لي شونج كونتر تو لي بيان اي لي سيرفيس. دونك قبل ما نكمل لكم لو لايف غادي نمشي نقرا شويه ميساجات ديالكم وانا معكم باسكو كنكون مركز. تري بيان. الوغ دونك ما كايناش اون كيسيون. ميرسي بوكو. مرحبا فاطمه الزهراء. عافاك واخا دير لينا لو سوجي ايكونوميك اللي كتحطو في لي ال بي. الوغ رميسة دعاء اسماء السعديه تبارك الله الحلقات هنايا.
نهيلة زينب ضحى مريم بدر اتسيتيرا. يلا اون كونتيني. تبارك الله عليك اخويا، الله يحفظك با معاذ، هذا شرف كبير تكون انت متواجد باللايف ديالي، شكرا هذا كيشرفني. الوغ جو كونتيني. دونك مشينا للتروازيام تيب دو موني، سيتي لا موني ميتاليك. كيس كون نونطون بار لا موني ميتاليك؟ لا موني ميتاليك هي اللي غينوض على قبل الكيرة والصراعات ما بين البلدان وغينوض الروينه. علاش؟ لان فيها واحد المعدن اللي باقي لحد الان كنخدموا به اللي هو لوغ. مي قبل لوغ كانوا لي ميتو بريسيو اي لي ميتو نون بريسيو. Alors, qu'est-ce qu'on entend par les métaux précieux et les métaux non précieux؟ كان الزنك، كان النحاس، كان الحديد، كان كلشي كتشد وكيتفرابا وكتدير فيه اللوغو وكترجعو كوم ايطون اون موني. مي لو بروبليم سي كو هاديك لي ميتو نون بريسيو، يعني المعادن اللي ما عندهاش واحد القيمه، كانت موجوده بواحد الكثره وفيره داخل المجال الاقتصادي. هادشي اللي غادي يخليو ان الناس يتخلاو عليها وغادي يمشيو لون سول موني، سيتي بلوتو la monnaie qui est précieuse. Et la monnaie précieuse en fait référence au bimétallisme, c'était l'or et l'argent. يعني l'or et l'argent كانوا كيتعتبروا هما لي ميتو اللي كنا كنديروا بهم لي زيشانج. اور كو لارجون كنا كنحاولوا نخلصوا بها لي زوبيراسيون اللي كيداروا او سان دو تيريتوار، يعني داخل المجال الاقتصادي من داخل ديال داخل الوطن. اما كل ما عنده علاقه بلي زيكسبورطاسيون لي زامبورطاسيون كنا كنخلصوهم بالذهب. الناس فهموا بان في القلب ديال هذوك لي ميتو بريسيو اللي هما لور اي لارجون، ils vont essayer de se débarrasser من لارجون وغادي يخليو غير الذهب، لان القيمه ديال الذهب كانت كثيره. وهنا غادي نمشيو في لا لوا دو غريشام اللي غادي تشوفوها في السوبيريور، ما غندويش عليها دابا. دونك خلينا حنايا عارف ليكزيستونس ديال لو بيميتاليزم، سيتادير ليكزيستونس ديال l'or et l'argent. Donc plutôt les gens ils ont commencé à thésauriser l'or, c'est-à-dire كيكنزوا الذهب وكيحيدوا في l'argent. Donc par la suite غيخرج واحد القرار ان on va tout simplement passer du bimétallisme l'or et l'argent au monométallisme اللي غادي نخليو غير الذهب كعمله اللي غادي نتعاملوا بها au niveau universel. Donc هنايا لو فات دو باسي في لاحظتوا في ان لا موني ميتاليك عرفت واحد التطورات كثيره ومهمه بزاف. كانت في الاول كانوا لي ميتو بريسيو لي ميتو نون بريسيو، من بعد خلينا على لي ميتو بريسيو سيتادير لور اي لارجون، ومن لور اي لارجون دزنا غير اللور. ومن هنايا كنقولوا باننا اون بارل دو لور كوم ايطون اون موني اونيك. من بعد بلا ما ندخل معكم في ليستوار، لان انا كنحاول ديما نعطيكم عاد شويه ديال لي زانفورماسيون باش صحاب السوبيريور ياخذوا هاد المعلومات، ولكن ركزوا على صحاب البكالوريا. صحاب البكالوريا هنا غادي يوقفوا في لي فورم دو لا موني، عاد غادي نمشيو لي فورم كي سون اكطويل اللي هما لا موني فيدوسيير اي لا موني سكريبتورال. ولكن خصنا نعرفوا كيفاش دزنا من الذهب لا موني فيدوسيير، باسكو هنا في القرن 17 غيجي واحد السويد سميتو بالمستر غادي يقول لهم اجيو الذهب كيشكل واحد العائق كبير ثقيل غار كينوضوا على قبلو الشفره، كاين بوكو دو شوز. دونك il va essayer de voir comment gérer cette situation. Il va proposer avec en concertation يعني بالتوافق مع لي زوتوريتي مونيتير غيديروا واحد لانستيتيوشن اللي غتولي دابا كنسميوها اون بانك، فين غيقدروا التجار يحطوا هذاك الذهب ديالهم وياخذوا واحد السيرتيفيكا دو ديبو، واحد الورقه كتبين لهم بان فلان بن فلان راه حط الكميه ديال الذهب ديالو عندنا في الخزينه، وعطيناه واحد السيرتيفيكا اللي غتقدر تبين بانه راه هو مول داك الذهب. التجار عجبتهم الفكره، غياخذوا هذوك لي سيرتيفيكا ديال لي ديبو وغيبداو يتعاملوا معاهم في التجاره بلا ما يقيسوا الذهب. ومن هنايا غتولي عندنا واحد اون نوفيل ميثود كي مودرن بور بوفوار établir هذوك لي بون دو لي سيرتيفيكا دو ديبو. هذوك لي سيرتيفيكا دو ديبو اللي كانوا في هذاك القرن اللي كنعتبروهم اليوم لي بيي دو بانك، aujourd'hui on les appelle de la monnaie fiduciaire. c'est tout simplement جايه الثقه من fiducia. fiducia c'est plutôt جايه l'origine ديال le terme fiduciaire c'est fiducia, c'est-à-dire que la confiance. alors الصراحه الا جينا نشوفوا الورقه ديال 200 درهم، الورقه ديال 200 درهم اوطون كان بيي دو بانك، هي واحد الورقه الا قلنا نشوفوا القيمه الحقيقيه ديالها ما غتكونش عندها واحد القيمه حقيقيه. شكون اللي عاطيها القيمه ديال 200 ماشي القيمه ديال 10 ولا القيمه ديال جوج؟ سي حنا لي زاجون ايكونوميك اون في كونفيونس في هاد لو بيي كوم ايطون il dispose une valeur qui est importante. وهنايا كتجي le sens de le terme fiduciaire c'est fiducia اللي كنعنيو بها لا كونفيونس اللي كيديروا لي زاجون ايكونوميك في هذيك لا موني اللي هي لا موني fiduciaire. et d'ailleurs pour qu'on puisse organiser les transactions ديالنا ما كنديروش عاد لي بيي دو 200 درهم، درنا لي بيي دو 100 درهم دي 50 درهم ولي بييس دو موني اللي كتسمى لا موني ديفيزيونير. علاش لا موني ديفيزيونير؟ سي دو بيتيت ديفيزيون qui servent à établir les petites transactions au sein de l'activité économique. donc هاجر انا غادي لا موني سكريبتورال. خليك معايا ركز، راه هادشي اللي تنقول فيه راه مهم بزاف. خلي عندك في لو باك جراوند ديالك تحتاجي ان شاء الله في السوبيريور، خليو عندكم هاد المعلومات هادو. دونك واغتنموا الفرصه لان ما تابعنا والو، نقدروا نبقاو دايرين لايف حتى 12 ديال ما عندناش المشكل. البليز امبورطون سي كون بارطاج دو لانفورماسيون انتر نو.
Très bien, on continue. Alors je disais فاش كنت كندوي معكم تلفتيني كنا كندويو على لا موني فيدوسيير. علاش عندنا بليزيور يعني عندنا بليزيور كاتيجوري اي تيب في لا موني فيدوسيير. علاش عندنا 200 درهم وعندنا 100 درهم وعندنا 20 درهم وعندنا الورقه ديال 25 درهم وعندنا الورقه ديال 50 درهم وعندنا درهم و10 ريال و4 ريال و2 ريال وريال و100 ريال و1000 فرانك. لان الاقتصاد ديالنا محتاج لهاد الكميه ديال الفلوس باش نقدروا كل نوع ديال الفلوس نستعملوه في واحد الوقت معين في واحد لا ترانزاكسيون كي سبيسيفيك. الوغ انا جو في ان ايفور باش نقدر نحاول نعرب وندرج واحد شويه. علاش؟ لان باش كلشي يقدر يفهمني، لان ماشي هادشي كاع ما كيقلل من المستوى اللي عندكم في الفرنسيه، ولكن كنبغي ديما ان اللايف ديالي يقيس عامه الناس. لان كاين تبارك الله هنا الناس كيديروا باك ليبر اللي عندهم تخصص في القانون ولا شي حاجه بالعربيه، دونك حيدوا لو ليان مع الفرونسي، دوكو كيلقاو دي ديفيكولتي بور كومبروندر هذوك لي تيرم كي سون تكنيك. مي انا جيسي دو فير دو مون ميو باش ان لو لونغاج ديالي يكون ان لونغاج اللي هو ما يكون سوتوني، يكون ان لونغاج اللي هو كلير ومفهوم عند جميع الناس اللي كيتفرجوا فينا دابا. دونك نكملوا. هاد لا موني فيدوسيير اللي هي هاد لي بييس دو موني ou l'argent sous forme de papier. هاد لي بيي دو بانك، جو مكسكوز، هاد لي بيي دو بانك وهاد لي بييس دو موني كنسميوهم في داخل المجال الاقتصادي كنسميوهم لا موني فيدوسيير. دونك لا موني فيدوسيير حتى هي ما يمكنش لك تستخرج واحد الكميه كبيره منها باش دير لي ترانزاكسيون. سيبوزون انت غتمشي تشري واحد الدار ودار دايره 250 مليون، واش انت غدي معاك 250 مليون كاش؟ ما يمكنش. دونك هنا pour qu'on puisse un peu développer les échanges, on a pensé à mettre en place une autre forme de monnaie اللي كنسميوها la monnaie scripturale qui permet d'établir des transactions وعندها واحد لو طون اللي هو rapide في لو موفمون ديالها، وممكن لنا نديرو بها لو فوليوم اللي بغينا في لي ترانزاكسيون ديالنا. سيتادير كو باش نقدر نمشي نشري انا دار ما غنديش معايا 200 مليون في خنشه، غادي نمشي عند لا بنك ونعطيها واحد اون اوتوريزاسيون، غنقول لها الله يخليك غديري واحد الفيرمون لفلان ولا واحد الشركه الفلانيه، غتهزي الفلوس من لو كونط بانكير ديالي وغادي تحطيهم عند الشركه المعينه ولا عند الشخص المعين. دونك هنا à ce niveau-là اخترعنا la monnaie scripturale. و la monnaie scripturale كنعنيو بها tout simplement c'est l'argent qui est disponible في le compte ديال الناس اللي عندهم l'argent في le compte bancaire ديالهم. alors هذيك la monnaie باش يمكن ليها تبدل من الكونت بانكير على الكونت بانكير بي، هنايا كنخترعوا لها واحد لو موين دو ترانسفور اللي كتسموا لو سوبور مونيتير. alors le chèque ce n'est pas une monnaie scripturale. Le chèque c'est quoi? C'est un support qui permet tout simplement de faire le passage من الفلوس من le compte ديالي le compte ديال une autre personne. On a donc le support monétaire بحال les chèques بحال l'ordre de virement بحال les billets à ordre. Donc c'est pas de la monnaie scripturale. Donc ça reste que des moyens qui permettent de transporter les moyens la monnaie scripturale من le compte bancaire ديالي le compte bancaire ديال la personne qui va profiter من الفلوس. Alors pour définir la monnaie scripturale, ce sont des écritures bancaires. البنك ملي كتمشي كتعطيها انت لا موني فيدوسيير كتعطيك اون écriture في le compte ديالك. alors هذيك l'écriture اللي كدير لا بنك في le compte ديالك هذيك هي la monnaie scripturale اللي كتخلي الفلوس يدخلوا عندك le compte bancaire ديالك. et par la suite pour transporter هذاك الفلوس من le compte ديالي le compte ديالك نتايا on aura besoin des supports monétaires. donc tous ces éléments là ce sont des éléments qui nous permettent de comprendre que la monnaie dispose plusieurs formes. Elle est passée le troc, la monnaie marchandise, la monnaie métallique, monnaie fiduciaire et la monnaie scripturale. هادشي اللي كاين. alors واش داير ايكو مونيتير؟ لا انا ما دايرش ايكو مونيتير ديال بروغرام البكالوريا، ماشي كتقراو نتوما في المونيتير جو سي كتقراو في المونيتير exactement hasard. La monnaie scripturale هي l'écriture comptable اللي تدير لا بنك في لي كونط ديال لي كليون ديالها. très bien. Bien sûr, Zainab, le live غادي يبقى. Donc le live غادي يبقى ماشي مشكل. Alors je continue. Une fois سالينا من les formes de la monnaie, غادي نمشيو les trois fonctions principales ديال la monnaie. Alors علاش استاذ انت كتقول لنا هاد les formes de la monnaie وكتقول لنا هاد les fonctions de la monnaie وما كيعطيوناش les questions ديال définition في l'examen؟ كنقول لك فلان ان في vrai ou faux خاصك تكون فاهم لو كور ديالك وتكون حافظ des définitions parce que c'est des éléments qui permettent de justifier les bonnes réponses ou les mauvaises réponses ديالكم vrai ou faux en cas ديال les questions اللي كتعطاو في l'examen national في les annexes. donc il ne faut pas rater ces points اللي كيكونوا فيهم les définitions. alors la sous-évaluation d'une monnaie peut s'apparenter à une mesure exactement إكرام هاد القضية هادي
راهي فاش وقفت اللايف ديال اللي كيكون بروجيتي في سبوره في لي زيشونج اكستيريور غادي نوصل ليها ان شاء الله باش نكملوا لو كور ديالنا. دونك حنا الا لاحظتوا بالنسبه للناس اللي راه دخلوا هاد لو لايف سي بلوس بوليتيك مونيتير. دونك حيت كاين عندنا لا ديفالواسيون غادي نشوفوها في لي زوبجيكتيف اكسترن ديال لا بوليتيك مونيتير، ماشي ما غادي نشوفوها باش ديجا هضرت عليها. الوغ quelle est la différence entre un dépôt rémunéré et un dépôt non rémunéré? Alors, le dépôt rémunéré et le dépôt non rémunéré, c'est une question qui est relative supérieure. Mais c'est plus orienté vers le supérieur. Un dépôt rémunéré, mais les une rémunération qui est sous forme d'un taux d'intérêt. On a un dépôt à vue. Un dépôt non rémunéré, c'est généralement c'est des placements. Plutôt, c'est pas des placements, mais c'est le fait que c'est des comptes à vue كتاخذهم à n'importe quel moment. هنا الفلوس ديالك انت كتخلص عليهم باش كتاخذ لي سيرفيس بانكير، كتخلص عليهم لي سيرفيس. pourquoi parce que la banque elle te fait un certain service بحال انك كتحل الفلوس ديالك كتصيفطهم كدير لهم فيرمون اي تو. دونك هنا ملي كدير ان ديبو ريمونيري عرف راسك بانك غتاخذ عليهم دي تو دانتيري pourquoi tu as bloqué ton argent. اما ملي كندوي على ان ديبو qui n'est pas rémunéré, c'est tout simplement le fait انك حال ان كونت sur chèque, un compte à vue اللي كتشد فلوسك تغوتيرهم الوقت اللي بغيتو. هنايا ما كتاخذش عليهم دي تو دانتيري بحال لي كونت سور شيك اللي عندنا اكطوالمون في لي بانك. الوغ عندي مليار في البنكه، شحال ديال النسبه المئويه اللي غادي يعطيوني؟ اخويا انا باقي لحد الان كاع ما خدمتش في البنكه، يعني كل بنكه وعندها النسبه ديالها. كاين اللي كتعطي 3%، كاين اللي كتعطي 1.5%، كاين اللي كتعطي 2%. سي نيغوسيابل، تو نيغوسي افيك لا بنك. هما كيكون عندهم شنو هو هذاك ديبو ا تيرم ديبو ا في. شوف غادي ندويو على كاين فرق. كاين بلاسمون ملي كنقولوا ديبو ا تيرم سي ان بلاسمون، اما ملي كنقول ديبو ا في سي لو فيت انك فلوسك كتمشي تاخذهم الوقت اللي بغيتي. الوغ حيت كاين فرق ما بين ديبو اي بلاسمون سي تو سامبلومون ملي كتحط فلوسك كتاخذ عليهم ان تو دانتيري كتبلوكيهم، كيكون ان بلوكاج ا كور تيرم ولا ان بلوكاج ا لون تيرم، سيتادير سوا ان بلاسمون ا في سوا ان بلاسمون ا تيرم. دونك باش ما نتلفوش لي زاليف ديال الباكالوريا باسكو راه تبارك الله كنشوف هنا معايا واقيلا جو بونس بلوس الناس ديال السوبيريور خليونا غاديين في البروغرام في الباكالوريا. انا زعما والله شي نهار انا ماشي شي نهار في قريب العاجل نحاولوا نديروا ان لايف ديال السوبيريور، وداك الساعه راه ما عندك نهضروا على ليستوار دو لا بونسي ايكونوميك، وندويو على لي فيزيوقراط، وندويو على لي ميركونتيليست، وندويو على القرن 15، وندويو على لا بونسي كينيزيان، لي ليبرو، ندويو على كلشي، ما عنديش مشكل. مي دابا اكطوالمون جو بريفير بلوس اورينتي لي زيكسبليكاسيون ديالي les bacheliers. غادي ندوي على لي تي سي ان سي محمد، لي تيتر دو كريونس نيغوسيابل غادي ندوي عليهم. الوغ اون كونتينيو مشينا لي فونكسيون دو لا موني. شنو هما الدور ديال لا موني؟ عندها ثلاثه ديال لي فونكسيون خصني نكون عارفهم. الوغ لا بروميير فونكسيون ديال لا موني c'est que c'est un intermédiaire des les échanges. Alors qu'est-ce que ça veut dire qu'est-ce que ça veut dire un intermédiaire des les échanges? C'est-à-dire que tout simplement la monnaie va me permettre انني ناخذ les biens et les services نشريهم، c'est-à-dire اي biens et services بغيتو نقدر ناخذو بلو فيت اني نعطي لا موني، c'est-à-dire elle va être l'intermédiaire ما بين واحد لاجون ايكونوميك ا ولاجون ايكونوميك بي، وانت عندك واحد المنتوج باش ناخذو انايا. الوسيط بيناتنا هو الفلوس. هذيك الفلوس تعطيني لا مارشانديز ديالك، سي ان انترميديير ديال لي زيشونج، سيتادير كيقدر يكون كعمله اللي يمكن لينا نشرو ونبيعو بها المنتوجات اللي بغينا. Ça, c'est la première fonction de la monnaie, c'est un intermédiaire des échanges, c'est-à-dire qu'elle permettra d'effectuer des transactions. Deuxième fonction de la monnaie, c'est étalon de valeur, c'est-à-dire que تقدر تخليك تعرف la valeur des biens et les services. عطيتك 5 دراهم وعطيتك 10 دراهم، دونك الا عطيتك 10 دراهم غتقول لي بان هذيك العمله اللي عطيتك الا بلوس دو فالور بارابور ل 5 دراهم. عطيتك جوج ديال المنتوجات، منتوج ديال 5 دراهم ومنتوج ديال 10 دراهم. بالنسبه لك فين هو المنتوج كي بلوس دو فالور؟ سي المنتوج اللي القيمه ديالو 10 دراهم. باش عرفنا لا فالور ديالو طالعه لان راه 10 دراهم اكثر من 5 دراهم، الوغ اوتوماتيكمون لا فالور ديال المنتوج اللي هي 10 دراهم كبر من لا فالور ديال المنتوج اللي هي دايره 5 درهم. Et troisièmement, c'est un moyen qui permet de préserver la valeur. هنا كندوي على le rôle de l'épargne, c'est-à-dire إلا عطيتك الفلوس تقدر تخبيهم وتستهلكهم السيمانه الجايه ولا الشهر الجاي ولا واحد الوقت من غير الوقت ديال اليوم. هنا في الاناليز ديناميك ديال لا سونس ايكونوميك كنقدروا نقولوا بان l'épargne
d'aujourd'hui, c'est l'investissement de demain. Ça, c'est l'analyse اللي كتقراوها في la micro, plutôt في l'introduction à l'économie. Ça, c'est autre chose بالنسبة للصحاب supérieur. Mais هنا بالنسبة لصحاب البكالوريا خصكم تعرفوا بأن le fait que la monnaie c'est un moyen d'épargne, c'est tout simplement c'est que je peux prendre la monnaie que je dispose aujourd'hui et je peux tout simplement l'utiliser dans le futur. Alors, هنا elle permet de préserver المحافظة على القيمة. بيان سور القيمه ديال الفلوس راه يمكن ليها تهبط على المستوى على لون تيرم ملي كتكون عندي اون انفلاسيون غادي نهضروا على هادشي من بعد. الوغ فين وصلنا؟ بدا هادي 30 مينوت. عافاك بروف شرح لنا لي زانترفونون د لا بورس دابا ندوي عليهم. كونت اسكو لا موني بير سا فالور؟ انا قلتها بلا ما نقرا الميساج ديالك. قلنا راه بير سا فالور لوسكيل يا اون بيريود دانفلاسيون. دونك في لا بيريود دانفلاسيون يعني ملي كتولي المنتوجات لو بري ديال لي بيان لي سيرفيس كيطلع. الوغ 10 دراهم ديال اليوم راه ماشي 10 دراهم ديال 1960 كنقول لك باكر كنت كنشري 10 دراهم كتجيب لي كيلو د اللحم وكتجيب لي هادي وكندير هادي وكنبني بها الدار وكنتزوج بها 10 دراهم. كتسمع داكشي انت ما كتفهمش. مي اوجوردي 10 دراهم راه يلاه غتاخذ لك واحد 1 جيجا ديال 2 جيجا ديال لا كونيكسيون. ها هي مشات 10 دراهم. هادشي شنو؟ لان 10 دراهم ديال اليوم ماشي 10 دراهم ديال شحال هادي. القيمه ديال 10 دراهم لان الاثمنه غلات. دونك لوrsqu'il y a une augmentation des prix des biens et les services, la monnaie perd sa valeur d'hier. Très bien. Alors, motif de la demande de la monnaie. Donc, on a les motifs, c'est les supérieurs. On a les motifs de transaction, les motifs de précaution, les motifs d'hier. Qui plutôt supérieur, mais le baccalauréat. Alors, je continue. Financement. Oui, on a les fonctions de la monnaie. D'abord, entre l'eau, on doit la mesure de la monnaie. Comment on mesure la monnaie au sein d'un territoire économique? Alors, on a la masse monétaire. On doit la M1. M1, c'est quoi M1? C'est la circulation fiduciaire plus la monnaie scripturale. La circulation fiduciaire, c'est-à-dire tout ce qui est billets de banque et tout ce qui est pièces de monnaie en circulation au sein de l'activité économique. La monnaie scripturale, c'est l'argent qui est disponible à vue عند les banques que je peux retirer à n'importe quel moment. يعني الفلوس اللي كاينه في البنك نقدر نخرجوها في اي وقت كتعتبر une monnaie scripturale. Alors علاش شدينا لا سيركولاسيون فيدوسيير وزدنا عليها لا موني سكريبتورال؟ كندوي على لاغريغا M1. من بعد عندي لاغريغا M2. غادي تلاحظوا معايا بان كل ما كنطلع في لي زاغريغا كل ما لا ليكيديتي كتنقص. Alors l'agrégat M2 شنو فيها à la fois l'agrégat M1 c'est-à-dire la circulation fiduciaire et la monnaie scripturale. وكنزيدوا عليها les placements à vue, c'est les comptes sur carnet. Les comptes sur carnet, c'est les comptes اللي عندنا في la banque qui ce sont des comptes rémunérés اللي كديرهم الدوله كيكونوا محيدين منهم كيتسموا محيدين منهم الضرائب. سي بريفيرونسيال سي بحال قلتي ils sont exonérés من لي زامبو. هذوك المداخل اللي كنديروا اللي كنحطوا في لي كونت سور كارني الدوله ما كتاخذش عليهم الضريبه. علاش؟ باسكو سا انكوراج لي زاجون ايكونوميك باش انهم يدخروا باش يشروا دار ولا يشروا طوموبيل. سي دي برودوي كي سون بروبوزي بار لا بانك. اي بار لا سويت عندنا لاغريغا M3 اللي فيه à la fois M2 فيه لي زوتر اكتيف فينانسيي. ملي كندوي على لي زوتر اكتيف فينانسيي عندنا شلا ما يدار في لي زوتر اكتيف فينانسيي. parmi eux عندنا لي زو بي سي في ام donc les OPCVM actions, les OPCVM obligations, les OPCVM diversifiés. Alors on a quelques produits financiers qui connaissent la bourse, les comme étant des moyens en circulation, mais le problème c'est que les risques sont élevés, mais les radins plus qu'on avance l'agrégat de la masse monétaire, plus que la liquidité كتهبط ou plus que le risque est élevé. علاش la liquidité كتهبط؟ parce que l'agrégat le plus liquide, le flux اللي عندك immédiatement disponible هو M1. alors اما M2 و M3 l'argent est moins liquide وحتى الا بغيتي تشدها وترجعها سو فورم دو ليكيد يقدر لا فالور ديال لاكسيون تكون هابطه اللي غتحول فيها نهار لاكسيون. سيتادير كو اليوم عندي انا واحد لاكسيون اللي شراها ب 100 درهم الا بغيت نحولها نرجعها سو فورم دو موني اللي هي ليكيد غادي نبيعها. الا بعتها سوبوزون كو دابا دايره 90 درهم. alors لا فالور ديال 100 درهم راه ماشي هي 90 درهم. ملي غتبيعها تولي دايره غير 90 درهم. دونك خسرتي فيها 10 درهم. alors M3 فيه à la fois tous les agrégats اللي شفنا من قبل وفيه لي بلاسمون ا تيرم اللي عندنا ان ريسك دو كونفيرتيبيليتي. ملي غادي تكونفيرتي الفلوس لهذوك لي سيبور وتحولهم الفلوس تقدر لا فالور ديالهم تهبط. مي حنا هنا غير لي كريتير دو كلاسيفيكاسيون لي سي اون انفورماسيون كي كومبليمونتير. مي لو بلوز امبورطون في البكالوريا سي لو فيت انك تعرف تحسب ودير لا ليكتور دو شاك اغريغا. شنو هو M1 وشنو هو M2 وشنو هو M3. M1 سي لا موني plutôt c'est la circulation fiduciaire plus la monnaie scripturale. M2 c'est M1 plus placement à vue. M3 c'est M2 plus autres actifs financiers. هادو خصكم تكون حافظهم وتعرف دير لو كالكول ديالهم à travers les valeurs اللي يعطوك في البروغرام تاع البكالوريا.
الوغ حنا غاديين شوفوا. الله يخليكم حاولوا تسولوني في هاد لي زاليمون اللي غاديين فيهم دابا، باش عرفتي بحال كتلوحوا لي واحد الصدى كتقول لي جري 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 غطيح، جري جري غطيح، كتدوخوني. حنا غاديين هزار، غادي نمشي معاك دابا نبقى والو، ندخلوا لا بوليتيك مونيتير، غنكون هانيه. غندوي على شنو اوبجيكتيف فينال وشنو اوبجيكتيف انترميديير وشنو هما لي انسترومون دو لا بوليتيك مونيتير. نو فوز انكيتي با، راه سي لوبجيكتيف ديال لو لايف، سي لوبجيكتيف ديال لو لايف. دونك حنا غاديين يلا. الوغ نشوف نحاول نقرا. La loi de rendement décroissant, c'est la vision de David Ricardo, c'est la microéconomie, ça n'a rien à voir avec le baccalauréat. Allah يهديكم. اسميتك الله يهديك اسميتك. Alors, يلا نمشيو. راه قلت لك هذوك لي موتيف ديال لا دوموند دو لا موني، سي دي موتيف كي ont été présentés à Haytham par Keynes. ملي كانت عندنا لا كريز دو 1929، عندنا موتيف دو بريكوسيون، عندنا موتيف ديال لي ترانزاكسيون، وعندنا لو موتيف دو سبيكولاسيون. هاد لي 3 موتيف يعني قالهم كينز. علاش؟ لان قال لك بان لا موني بريزونت لافونتاج كي لي ايميدياتمون ديسپونيبل. الوغ بالنسبه لكينز فلوس، علاش خصها تكون عندك نتايا اوطون كو ليكيد، ما تكونش عندك سو فورم ديال لاكسيون؟ لان فاش كانت لا كريز ديال 1929 الناس ملي كانوا عندهم لي زاكسيون بغا يحولوهم، بقات القيمه ديال الفلوس طاحت ديك الساعه، لان لا فالور ديال لاكسيون ما بقات تساوي حتى شي حاجه مع البروبليم اللي كان في الكراش بورسي. دونك بارمي لي شوز اللي حطهم كينز في لا فيزيون ديالو، قال بان راه لا موني بريزونت ان افونتاج كي ايميدياتمون ديسپونيبل. لان علاش؟ لان يمكن لي الفلوس كون كان عندي بور دي موتيف دو بريكوسيون. الله يسر الانسان كما كنقولوا دوير الزمان، خاصو الفلوس يكونوا تحت منه. الانسان مرض ولا شي حاجه، ملي غيمشي عند الطبيب ما غيعطيش اكسيون، خصو يعطيه فلوس. الوغ الموتيف دو ترانزاكسيون كنشري وكنبيع بها، نقدر نشري لي بها دي سيرفيس اللي بغيت. الموتيف دو سبيكولاسيون سيتادير الا جات شي افير وبغيت ندير واحد البروجي راه غيخصني فلوس. هادو هما لي 3 موتيف ديال لا موني ديال لا موني اللي عندي سولون كينز. اما سولون لي كلاسيك لي نيو كلاسيك في لي ليبرو، قال لك بان الموتيف ديال ديتونسيون دو لا موني سي ان موتيف دو ترانزاكسيون ني بلوس ني موان. هنا ملي ندخل معك لا لوا دو جون باتيست سي وغتعرف لا باسيفيتي دو لا موني، سا سي اون اوتر ديسكوسيون كي est destinée للسحاب سوبيريور. Ne vous inquiétez pas, انا راه عندي les informations qui sont disponibles à toutes vos questions. غير مثلا بغيت نخرج على لو تيم ديال لا ديسكوسيون ديالنا. Alors, contrepartie de la masse monétaire. Ouais, فكرتيني فيهم لي كونتربارتي de la masse monétaire غادي ندوي عليهم دابا. يلا مزيان. Alors, والله الا نسيت لي كونتربارتي de la masse monétaire. شنو عندي هنا؟ شخصيه خياليه، خليك معايا بلاتي عافاك، اشرح لينا. Alors, RMO s'il vous plaît خلي اللايف، غادي نخلي اللايف. Alors, السعديه exactement autre actif financier. Exactement. La lecture des agrégats واخا تكون M1 واخا تعاودهم M1 M2 M3. D'accord. كيفاش نديفينيو ان اغريغا مونيتير؟ الا سولنا اش من تيوري اللي كاينه في لو تكست كيفاش نقدر نجاوبو؟ شوف، في لا تيوري مونيتير عندنا لا تيوري كونتيتاتيف دو لا موني، هي اللي كاينه. لا تيوري كونتيتاتيف دو لا موني خاصكم تكونوا عارفينها. دونك انا غادي نحاول ندوي عليها دون ان اوتر لايف باسكو كتحتاج للسبوره. خصني نخدم معكم في السبوره باش تفهموني لا تيوري كونتيتاتيف لا موني. دونك غادي ندوي معكم على لي كونتر بارتي د لا ماس مونيتير وشنو هو الدور ديالو. دونك بيان سور ملي كنحسبوا ام 3 غادي نسولوا السؤال اللي خصنا نطرحوه مع نفسنا، كيفاش كتطلع الكميه ديال ام 3 وكيفاش كتنقص الكميه ديال ام 3، سيتادير لي مويان دو سيركولاسيون، لي مويان دو بايمون اون سيركولاسيون اللي داخل المجال الاقتصادي، كيفاش الكميه ديالهم كتطلع ولا لا كونتيتي ديالهم كتنقص. هاد الكميه ديال الفلوس اللي داخل المجال الاقتصادي كتطلع وكتنقص ان فونكسيون سكون ابل لي كونتر بارتي. شنو هما لي كونتر بارتي د لا ماس مونيتير؟ لي كونتر بارتي د لا ماس مونيتير عندنا لي زافوار اكستيريور نت. شنو هما لي زافوار اكستيريور نت؟ لي زافوار اكستيريور نت فهموني وسيروا معايا دقه دقه، ولكن ما تسولونيش سؤال واحد اخر باش ما تبرزطونيش مع لي كيسيون، حيت كنقرا وكنطلع لي كيسيون الراس ديالي تيمشي مع لا كيسيون جديده. خليكم معايا هنا، الله يخليكم ركزوا معايا. دونك قلنا les avoirs extérieurs nets, c'est-à-dire que le Maroc qui صيفط الدوفيز على برا وكتجيه الدوفيز من على برا. الوغ هذاك الديكالاج ديال الدوفيز الا كان عندنا ان ديكالاج بلوتو اللي هو بوزيتيف، سيتادير ملي غيدخلوا لنا بزاف ديال الدوفيز كنشدوا هذوك الدوفيز اللي دخلات من على برا وكنحولوها للدرهم، كنصايبوا المقابل ديالها بالدرهم وكنانجكتوه داخل المجال الاقتصادي. ان لي بنك ملي كيديروا لي زوبيراسيون مع ليترونجي بزاف، ملي كيجيو الشركات المغربيه كيبقاو يبيعوا المنتوجات خارج المغرب لي زيكسبورطاسيون، لي بنك هما اللي كيديروا ديك العمليه ديال لا ريسيبسيون ديال الفلوس. الوغ عندي انا ان كليون اللي كاين في فرنسا، ملي كيصيفط لي الفلوس راه كيوصلوا للبنكه، ملي كيوصلوا للبنكه البنكه كتشد داك الديفيز وكتفيرسي لي انا لو كونت ديالي اون ديرام.
alors automatiquement la quantité ديال الفلوس اللي كاينه داخل المجال الاقتصادي كتزاد. علاش؟ باسكو الدوفيز دخل بزاف. دونك parmi les éléments اللي كيخليو يطلعوا الكميه ديال لا ماس مونيتير داخل المجال الاقتصادي عندنا لي زافوار en devises. Deuxièmement, هنا سي en ce qui concerne la première contrepartie de la masse monétaire, c'est les avoirs extérieurs nets ou là les réserves internationales nettes. C'est la même chose. Ils ont deux dénominations qui sont différentes, mais نفس المعنى. Alors deuxième élément, c'est les crédits à l'économie ou les créances à l'économie. Qu'est-ce qu'on entend par les créances ou les crédits à l'économie? خاصكم تعرفوا بأن لا ماس مونيتير الكتلة المالية داخل المجال الاقتصادي الكميه الكبيره فيها النسبه الكبيره فيها هذه الفلوس اللي داخل المجال الاقتصادي هي لا موني سكريبتورال. شنو هي لا موني سكريبتورال؟ هي لا موني اللي كاينه في لي كونت ديال لي كليون او سان ديال لي انستيتيوشن دو ديبو، سيتادير البنوك الفلوس اللي كاينه في البنكه هي اكبر نسبه ديال الفلوس اللي داخل المجال الاقتصادي. دونك حنا كيفاش كتطلع هذيك النسبه ديال الفلوس اللي داخل المجال الاقتصادي؟ من عند البنوك ملي كيديروا لا كرياسيون ديال لا موني كيديروا لا كرياسيون ديال لا موني سكريبتورال، سيتادير ان بنكه ملي كتعطيك انت كريدي، وانا ما ندخلش معكم الملتيبليكاتور ديفيزور ديال لا موني، سا سي اون لوسون اللي كاينه في سوبيريور. خليكم معايا على المبدا اللي مشيت عند البنكه وقلت لها عطيني واحد الكريديت ديال 300 مليون، عطاتني وافقت لي وعطاتني الكريديت ديال 300 مليون، ما كتعطينيش الكاش، كتقول لي هاكا الكاش، هاكا 300 مليون في خنشه وسير ديها الكونت بانكير، لا كدير لي ان فيرمون ولا كتعطيني ان شيك كنفيرسي في لو كونت بانكير ديالي اوتوماتيكمون. كيس كيل ما دوني؟ elle m'a donné de la monnaie scripturale. دونك هذيك لا موني سكريبتورال منين جاتني انا في لو كونت بانكير ديالي؟ من الكريدي اللي عطاتني البنكه. والبنكه واش عطاتني من الفلوس الحقيقيه اللي عندها ولا عطاتني غير اون اكريتور؟ في الحقيقه عطاتني غير اون اكريتور كونطابل. بغض النظر واش عند هذاك الفلوس ديسپونيبل ولا ما عندهاش ديك الفلوس ديسپونيبل، نتحدى اي واحد يدخل للبنكه يقول لها يوقف عليها يقول لها عطيني 300 مليون كاش، ما غتعطيهاش لك. الا بغات تعطيها لك خاصك دير دوموند وخاصك تسنى، تقول تسنى واحد 3 ايام ولا 4 ايام مما جمعناها لك وصيفطوا ميساج بنك المغرب والقيامه كاينه وراه هذيك الفلوس الكاش. اما الا طلبتيها 300 مليون في كريدي بلوتو غتعطيها لك البنكه وغادي تفيرسيها ديريكتومون في لو كونت بانكير ديالك. سيتادير ان لي بانك كل ما كيعطيو بلوس دو كريدي داخل المجال الاقتصادي كل ما لا ماس مونيتير كتزاد. علاش لا ماس مونيتير كتزاد؟ وحنا عارفين ان الكريدي اللي عطاتو لك البنكه سي لا موني سكريبتورال، ولا موني سكريبتورال كاينه في ام 1 ولا طلعت ام 1 غطلع ام 3، لان ام 3 ملي كنبغيو نحسبوها كناخذوا بعين الاعتبار ام 1، وهذه هي لا لوجيك اللي خصكم تكون عندكم في الراس. الوغ بلوس لي كريدي كيطلعوا في الاقتصاد بلوس لا ماس مونيتير كتطلع. و troisièmement c'est tout simplement les bons de trésor. Mais les bons de trésor, c'est les créances des institutions de dépôt sur l'administration centrale. Comment ça? يعني الدولة ملي كتبغي تسلف كتعطي واحد لي بون دو تريزور. شنو هما لي بون دو تريزور؟ اعتراف بدين كديروا الدولة كتعطيه لي بنك، كتقول لهم هاكو الاعتراف، هاكو واحد البون بان انا كدوله خديت من عندكم واحد الكميه ديال الفلوس كيعطيوها دو لا موني. الوغ كل ما عطاو الدوله لي زونتربريز بلوتو لي بنك عطاو فلوس ليطا كل ما لا ماس مونيتير كتزاد، باسكو عندنا ميم لا بارتي كي ريلاتيف او بون دو تريزور اون تيرم دو لا ماس monétaire. Donc هنا c'est les contreparties de la masse monétaire que vous devez assimiler au niveau de l'examen national. شنو هو السؤال اللي كيطرح في les contreparties de la masse monétaire؟ كيقول لك يا اما relever une contrepartie de la masse monétaire à partir du document، خاصك تكون حافظهم، غادي تمشي تهزها وتحطها عندك في الكور في الورقه ديال لانكس ديالك، ولا كيقول لك expliquer l'évolution de la masse monétaire، يعني اشرح لي علاش لا ماس مونيتير طلعت. وممكن كيكونوا كاتبين لك في واحد الجدول كبير بان راه لي كريدي على ليكونومي طلعوا ب 10% باغ اكزومبل، وانت غتقول لا ماس مونيتير طلعت ب 3% ولا ب 4% على حسب لو طو دو فارياسيون اللي عاطينك، لان طلع لا بار كي ريلاتيف لي كريدي على ليكونومي طلعوا ب 10% باغ اكزومبل، حيت لي كريدي على ليكونومي طلعوا ب 10% داكشي علاش لا ماس مونيتير طلعت ب 3%. فكوميم باش ما تجاوبش على ديك الامتحان خاصك فريمون تكون ما فاهمش الكور ديالك. كاينه سمي il explique la créance. هنا البروف ديالنا كتقول لنا كاينين خمسه كاينين اوتر اكتيف، كاين اوتر اكتيف اللي هما لي اوتر اكتيف مونيتير، وكاين عندك دي ريسورس ا كاركتير نون مونيتير. هاد الجوج هادو ما تقدرش تدخل فيهم باسكو فيها بزاف ديال الحوايج وما سا في با بارتي من لي زيليمون اللي خصكم تعرفوا البكالوريا. في البكالوريا خصكم تعرفوا ثلاثه اللي قلت لكم: لي زافوار اكستيريور نيت، لي كريدي على ليكونومي ولي كريانس على ليكونومي، وهذوك لي كريانس دي انستيتيوشن دو ديبو سور لي كريانس دي انستيتيوشن دو ديبو سور لادمينستراسيون سونترال. انا جو سوي كونسيون الهضره اللي تنقول لك سميت شكون احسان، انا عطيتك لي زيليمون اللي كاينين. دونك سالينا لي كونتربارتي دو لا ماس monétaire. On avance, il faut pas s'arrêter.
نخاف عاد التليفون ديالي يطفى ما عرفتش مي سي با غاف. يلا نكملوا. سالينا لي كونتر بارتي دو لا ماس مونيتير. يا ربي غادي نمشيو ندخلوا دابا ندخلوا لي زوبجيكتيف. ندخلوا لي زوبجيكتيف ديال لا بوليتيك مونيتير. تري بيان. لاحظتوا معايا الدرس ديال لا بوليتيك مونيتير كيشحفكم. علاش كيشحفكم؟ كيشحفكم لان تبارك الله راه ماشي كنقولش راه عندكم كاع لي زانفورماسيون راه عندكم، ولكن خاصكم عاد نتوما ديروا واحد لا ستركتور في راسكم اللي تقدروا تحطوا فيها كاع لي زيليمون ديالكم في لي زيليمون دو ريبونس. يعني تكون عارف كل حاجه وشنو العلاقه مع عندها في البروغرام. ما تكونش عندك قوه المعلومات وانت ما حايتش لهم واحد الهيكله. لا، il doit y avoir واحد une certaine structuration de l'information comme ça باش ملي تكون كتجاوب تعرف راسك شنو غادي تجاوب، تعرف راسك شنو خصك تحفظ. واش الكريدي سور ليكونومي هي واش الكريدي سور ليكونومي هي الكريدي سور ليكونومي؟ بغيتي تقول واش الكريونس هي exactement le créance sur l'économie et le crédit à l'économie, c'est la même chose. Ne touche pas vos bouches, vos... Non, أنا في الدار ما خرجتش. أنا ما الحمد لله ما كاينش حتى شي كونتاكت مع لا برا، دونك أنا شوي كونفيني شي مو. عافاك واش ممكن لا بنك ترفض لا دوموند دونتران دو ليتا؟ خصك تعرفي هاجر ان المشكل اللي عندنا وهذا سيتون هنا سيتون غادي ندخل معك واحد لابارتي واحد بين قوسين صغيره كاينه في لابوليتيك بودجيتير. وسمحوا لي انا نخرج على الموضوع. في لابوليتيك بودجيتير الدوله كتبغي تفينونسي لي ديبونس ديالها، حيت في لا رولونس الدوله كنا كنقولوا في لابوليتيك بودجيتير كتطلع من الناس. ما غاديش كريون سور لي تريزور. دويت على السعديه في السنه سليم. تسطيوني نسلم اجر ورجع لك السعديه. صبر. قلنا ملي كتبغي الدوله تفينونسي لي ديبونس ديالها في لا بوليتيك دي رولونس، يعني كتطلع لي ديبونس دانفستيسمون وكتطلع لي ديبونس دو فونكسيونمون وكتطلع على ماس سالاريال انسي دو سويت، كيولي عندها ان ديفيسيت بودجيتير، كيولي عندها واحد لو ديفيسيت اللي خاصها باش تفينونسي. دونك الدوله ملي كتبغي تمشي تفينونسي هذاك لو ديفيسيت اللي عندها كتمشي عند لي بنك كتاخذ من عندهم ان كريدي. لي بنك ملي كيشوفوا ليطا كتجي تاخذ ان كريدي، وحنا عارفين لو برينسيپ ديال لا بنك. لو برينسيپ ديال لا بنك سي كو elle cherche à donner un crédit au client le plus solvable. كل ما عندك لا غارونتي طالعه وعندك لا سولفابيليتي الكريتير ديال لا سولفابيليتي كل ما البنكه غادي تفينونسيك. ودابا بالله عليك الا مشيت انا او طون كو ميناج وغتمشي الدوله بلي موين بودجيتير ديالها، لا بنك شكون اللي غادي تسلف؟ لا كتسلف الدوله، ما كتسلفش لي ميناج. علاش؟ باسكو elle sait très bien que l'état est solvable. وهنا كندوي على سكون ابيل هنا كيمشيو لي ليميت ديال لا بوليتيك بودجيتير دو رولونس. عندنا سكون ابيل ان effet d'éviction. Pourquoi l'effet d'éviction? Parce que l'État va entrer en concurrence avec le secteur privé en matière de financement. Et les banques préfèrent donner plus leur argent l'État que les ménages. Je pense que جاوبتك على السؤال ديالك. ما غاديش les créances sur les trésors راهم اللي قلت لك سي les créances des institutions de dépôt sur l'administration centrale. الا دخلتي الرابور ديال البنك المغرب كتلقاها مكتوبه بحال كذا les créances des institutions de dépôt sur l'administration centrale. هادو هما les créances sur les trésors السعديه. كدير لي لايف على لا كونطابيليتي. بالنسبه لا كونطابيليتي جو فوز انفيت انكم تشوفوا يا اما الاستاذ براده، الاستاذ سفيان النقري، ولا الاستاذ غدوي. جو بونس غدوي ولا غدوي انا جو في بارطاجي واحد لي لايف ديالو هما اللي كيديروا لا كونطابيليتي. انا سي بلوس ايكونومي جينيرال. دونك اون تيرمين نمشيو لي زوبجيكتيف ديال لا بوليتيك مونيتير. Alors en ce qui concerne les objectifs de la politique monétaire, عندي جوج، عندي objectif intermédiaire وعندي objectif final. وفي l'examen national شنو كيطلب مني؟ كيطلب مني انني نجبد لا ناتور دو لا بوليتيك، واش رولونس ريغور، نجبد لانسترومون دو لا بوليتيك مونيتير. باقي ما وصلتش هاد لا بارتي في الشرح ديالي. كيقول لك جبد لي ان اوبجيكتيف انترميديير وجبد لي ان اوبجيكتيف فينال. دونك انني انا في البروغرام ديال البكالوريا خاصني نكون عارف شنو هي لا غولاسيون ما بين هاد لي زيليمون كامل اللي قلت، لان كاين واحد الانسجام واحد التناسق في لي ريبونس. ما يمكنش كي انت دير لي واحد لانسترومون ديال لا ريغور وفي لا ناتور كاتب لي لا غولونس بحال هذاك اللي ناقل ما عرفش واش كيكتب. داكوغ. دونك خليونا نكملوا في لي زوبجيكتيف فينال لوبجيكتيف انترميديير. s'il vous plaît la lecture des agrégats de la masse monétaire. Alors au Maroc en 2015 ou en 2016 il supposons غادي نقراو. سمحوا لي خصني نرجع معكم لا ليكتور، نديروا لا ليكتور وندوزو لي زوبجيكتيف. يلا entre effet d'éviction et effet de boule de neige. ما غاديش نجاوبك على انتصار، غنجاوبك عليها ملي غنكون كندوي على البوليتيك بودجيتير. دونك لاغريغا ام 1 كيفاش كنقراو؟ كنقولوا او ماروك en 2019
Agrégat M1 مناش كتكون من la circulation fiduciaire et la monnaie scripturale. Au Maroc en 2019, la circulation fiduciaire et la monnaie scripturale s'élèvent à X millions de dirhams. M2, ce que ça veut M2, c'est M1 plus placement à vue. Au Maroc, l'agrégat M1 et le placement à vue s'élèvent à X millions de dirhams. Alors M3, au Maroc, la masse monétaire s'élève à X millions de dirhams. هذوما les lectures اللي عندنا ديال M1 و M2 M3. La différence entre effet d'éviction. Alors كما قلت لكم سمحي لي فاتي ناصر سي كو ماشي ما باش نجاوبك عاد باش ما نخرجوش على لو تيم ديال لا فيديو ديالنا. دونك دابا اكطوالمون فين غادي نمشيو لي زوبجيكتيف. Alors les objectifs de la politique monétaire, ça dépend de la nature de la politique monétaire. Il y a deux natures de la politique monétaire. Il y a soit relance, soit rigueur. Relance c'est go, rigueur c'est stop. Alors, je m'excuse. Alors, qu'est-ce que ça veut dire relance? Relance, c'est lorsque l'objectif final, الهدف النهائي من الاستراتيجيات اللي دايره بنك المغرب باش يمكن ليها تدخل داخل المجال الاقتصادي عندنا في الغولونس هي انها تطلع من الازدهار النمو الاقتصادي وتهبط ليا من نسبه الشوماج. Alors l'objectif final ديال لا غولونس ملي كتكون لا ناتور غولونس l'objectif final جوج كاين croissance économique et plein emploi des facteurs de production. Autrement dit, نطلع من le PIB ونهبط من le taux de chômage. هذا هو l'objectif final في la relance. L'objectif final في la rigueur c'est que الدولة غادي تحاول تدخل الدولة ملي كنقول لك على بنك المغرب غادي تحاول بنك المغرب تدخل باش يمكن ليها تهبط ليا من le taux d'inflation وتحاول en même temps encore دير ليا un équilibre de la balance commerciale. Alors, نعاودو. L'objectif final في la relance c'est quoi? C'est croissance économique et le plein emploi. La rigueur, c'est la maîtrise de l'inflation et l'équilibre extérieur. C'est l'objectif final. L'objectif intermédiaire qui est trois objectifs intermédiaires qui sont premièrement, l'objectif intermédiaire la définition de l'objectif intermédiaire. ماشي نجيو نفهموا نحلوا راسنا مزيان ونفهموا شنو هو الدور ديالو باش ملي نبغي نجاوب في الامتحان نعرف راسي اش غادي نجاوب. وجينيرالمون هاد لوبجيكتيف انترميديير كيقول لك ديغاجي ما كيقولش كرولفي ديغاجي يعني الا كان لا رولونس اوتوماتيكمون هادو هما لي زوبجيكتيف انترميديير اللي غادي نقول لك. وبيان سور سا ديبون اونكور على الانسترومون باش ما خليني باش ما نتلفكمش سيروا معايا بعدا نحطوهم شنو هما لي زوبجيكتيف انترميديير ثلاثه اللي عندي ونعطيكم في كل كاف شنو كيكون فيه. دونك بالنسبه للوبجيكتيف انترميديير الاول عندي لو كونترول دو لا ماس monétaire ou là de la liquidité bancaire. عندي الحقيقة إما نقول contrôler la liquidité bancaire ولا نقول contrôler la masse monétaire. C'est la même chose. تاني حاجة c'est le contrôle du taux d'intérêt bancaire. L'objectif intermédiaire تاني le contrôle du taux d'intérêt bancaire. L'objectif ثالث c'est le contrôle du taux de change. علاش جوج الأولين والثانية عندهم أهداف مختلفة. الجوج الاولين اللي دويت عليهم اللي هما سمعوني مزيان اللي هما le contrôle de la masse monétaire et le contrôle du taux d'intérêt ce sont deux objectifs intermédiaires اللي عندهم مع l'objectif général interne يعني ما يتحقق داخل التراب الوطني. ملي كندوي على لو فيت دو كونترولي لا ماس مونيتير لا ليكيديتي بانكير و كونترولي لو تو دانتيري هما اهداف كتخص المغرب من الداخل ديالو. اما ملي كندوي على لو كونترول ديال التو دو شونج هذا عنده علاقه عنده بلوبجيكتيف اكسترن سيتادير لو فيت اننا نديرو واحد ليكيليبر دو لا بالانس كوميرسيال. الوغ لي دو اوبجيكتيف الاولانيين سي دي اوبجيكتيف انترن انترميديير. ثاني ديال التو دو شونج سي ان اوبجيكتيف كي اكسترن. الوغ خلينا حنا في لوبجيكتيف انترن سي لو فيت دو كونترولي لو تو دانتيري بانكير و لو فيت دو كونترولي لا ماس مونيتير. دونك ملي تندوي على سمعني مزيان ملي تندوي على لوبجيكتيف فينال اللي هو لا كرواسونس ايكونوميك كيفاش بنك المغرب تقدر تطلع من لو بي بي كيفاش هي عارفه بنك المغرب بان الا بغات تقدر تطلع من البي بي خاصها تعول على الدور ديال البنوك التجاريه لي بنك كوميرسيال. دونك لوبجيكتيف انترميديير هو كيفاش يمكن للبنك سنترال تعطي واحد الامر اللي هو غير مباشر لي بنك كوميرسيال ولي بنك كوميرسيال هما اللي غيقدروا يساهموا في لوبجيكتيف فينال لان بحال قلتي ها هي البنك المغرب ها لا بنك كوميرسيال وها لوبجيكتيف انترميديير. الوسيط ما بين la banque centrale ou les objectifs, l'objectif général sont les banques commerciales. Donc il est تحكمنا في les banques commerciales, les banques commerciales غادي يوصلوها للobjectif final. Donc عندنا un objectif intermédiaire كيكون هنا وهذا هو l'objectif اللي غيقدر تخلي لا بنك هو لا بنك سنترال ملي غادي تحاول تدخل
في les banques commerciales و les banques commerciales غيوصلوها l'objectif final. هذاك الشيء كنسميوه objectif intermédiaire. Donc شنو هو l'objectif intermédiaire? C'est lorsque la banque centrale elle va essayer انها دير un contrôle على les banques commerciales. Ou comment contrôler la banque commerciale? Je peux contrôler la banque commerciale à travers les instruments de la politique budgétaire. Alors il a حطيت واحد des instruments ملي كنقول لك انا بغيت نتحكم في le taux d'intérêt اللي كتسلف به la banque commerciale les clients ديالها. بغيت البنكه تهبط le taux d'intérêt ديالها باش تسلف الناس بزاف وياخذوا الفلوس من عند لا بنك. الا بغينا البنكه تهبط من le taux d'intérêt ديالها بنكه باغ اكزومبل بي ام سي او بغينا تهبط من لو تو دانتيغي ديالها اشنو خصها دير بنك المغرب خاصها تهبط لو تو ديريكتور يعني كاين ان انسترومون اللي كيتسمى لانسترومون دو لا بوليتيك مونيتير اللي هو لو تو ديريكتور ملي غتهبط لا بنك سنترال لو تو ديريكتور ديالها اوتوماتيكمون لا بنك كوميرسيال كتهبط لو تو دانتيغي ديالها هادشي سي تيوريك خصنا نعرفو سي تيوريك الوغ الا كان لو تو ديريكتور كيساوي 2% باغ اكزومبل حاليا الوغ لا بنك كوميرسيال ا انتيغي انها ملي غادي تسلف لي بنك كوميرسيال غتسلفهم بواحد لو تو اللي هو هابط على لو تو الاولاني. وشنو هو لو تو ديريكتور؟ لو تو ديريكتور سي لو تو كي بيرمي ا اون بنك كوميرسيال بي ام سي او انها تسلف من عند بنك المغرب. بي ام سي او ملي غتحتاج الفلوس غتسلف من عند بنك المغرب، البنك المغرب غتعطيها هاد الفلوس، وملي غتعطيها هاد الفلوس ما غتعطيهمش لها غراتويتمون، خاصها تخلص عليهم ان تو دانتيري. الوغ لا بنك سنترال ملي كتعطي الفلوس لا بنك كوميرسيال كتفينونسيها، الوغ ال باي la banque centrale, la banque commerciale, elle doit payer les intérêts. Des intérêts qui sont le taux directeur. C'est quoi le taux directeur? C'est le taux qui permet à une banque commerciale de تسلف من عند لا بنك سنترال اي اوتوماتيكمون لا بنك كوميرسيال اللي تسلفات بواحد لو طو اللي هو هابط، لا بنك كوميرسيال ملي غتعطيك كريديت هي غتعطي واحد لو كريديت بواحد لو طو اللي هو هابط. دونك لاحظتوا بان لا بنك سنترال تقدر تحكم في لو تو ديريكت في لو تو ديريكتور ديالها، ولو تو ديريكتور ديالها غيتحكم بطريقه مباشره في لو تو دانتيري بانكير. الوغ ان بيسون لو تو ديريكتور اوتوماتيكمون نو سوم ان تران دو ديكزيرسي ان كونترول على لو تو دانتيري بانكير. الا هبطنا من لو تو ديريكتور لا بنك سنترال لو تو اللي كتسلف به فلوسها لا بنك كوميرسيال، لا بنك كوميرسيال الا تسلفت بثمن رخيص هي غتسلف الفلوس ديالها بثمن رخيص. وهنا كندوي على ان اوبجيكتيف انترميديير سي لو فيت دو بيسي لو تو دانتيري بانكير. Donc là, il y a une certaine synchronisation entre les objectifs intermédiaires et l'objectif final ainsi que les instruments de la politique monétaire. Alors, باش ما نطولش عليكم, je sais que يعني حطيتكم بزاف ديال لي زانفورماسيون ودابيتود انا تنحاول ندير عن الساعه، ما عرفتش هاد المره شحال درت، مي كما قلت لكم غنعطيكم موعد ان شاء الله في ان اوتر لايف نكمل لكم هادشي اللي درت معكم في لا بوليتيك مونيتير. لاحظتوا بان راه انا ما عنديش اون باغاد ماجيك، تنحاول ندير لها بحال كون نفهم، كندير مجهود شخصي تنقرا وتنفهم. دونك حتى نتوما فو بوفي فير لا ميم شوز. الا كان عندكم الحب ديال المطالعه، الحب ديال انك تتعلم، راه جو سي كو جو ديسبوز دو بيرسوناليتي كي سون ديفيرونت. انا جو سوي تري سيريو ان تيرم ديال لا ترانسميسيون دو سافوار، مي اون دور دو سا راه في العالم ديالي في الفيسبوك راك نتوما راه مقشبين وضاحكين معايا. مي في لا فيريتي انا تنقول للوليدات اللي تيقراو فيت ان افور، الله يرضي عليكم، راه ما كاينش غتوصل لكم من غير قرايتكم. راه حنا كنعيشوا في واحد المجتمع دابا راه الماديات راه حتى ما عندهاش واحد القيمه اللي كتقدر تكون بها الانسان. الماديات كتبقى امور دنيويه، وحتى التعليم والتدريس والثقافه كتبقى امور دنيويه. ولكن انا جو بريفير ان الناس ملي يشوفوني بلو كوتي انتيليكتويال نقدر نفرض الوجود ديالي داخل واحد المجتمع اللي كنعيش فيه بقرايتي ماشي بالفلوس. راه انا غنقولها وغادي نعاودكم، الله يرضي عليكم ما تفرطوش في قرايتكم، ايساي دو فير ان ايفور دون سو سونس، ايسايي انكم تطلعوا من لو باك جراوند ديالكم، حاولوا راسكم يعمر الكتوبه القرايه، فيت ان ايفور في القرايه. Et en même temps, le divertissement, là, c'est quelque chose qui est naturel, c'est ce qu'on a dit, insan. Allah yakhlikum. Donc, s'il vous plaît, l'objectif intermédiaire contrôler M3, يمكن نسميه objectif quantitatif, mais الإجابة نكتب injecter. هجر الله يخليك. Prends les choses من le côté simpliste ديالها. عندي objectif intermédiaire, c'est contrôler la masse monétaire ou la liquidité bancaire. Qualitatif, quantitatif, ça c'est de هاد لي زوبجيكتيف اللي كدوي عليهم كونتيتاتيف كاليتاتيف، سا سي بلوتو في لا جيستيون. ملي كنقول لك رونفورسي لا كاليتي ديماج، سا سي كاليتاتيف. ملي كنقول لك اوغمونتي لي بوين دو فونت، سي كونتيتاتيف. راه عندها هاد لو سونس هذا، مي ما تخلطوش الامور ديال لورغا مع الامور ديال ليكونومي. نو، خليكم في الامور خليكم في الامور في لا سامبليسيتي ديالها. خليك الحاجه اللي هي واضحه هزيها. ملي تنقول لك انا كونترولي لا ماس مونيتير، سي بحال تنقول لك كونترولي لا ليكيديتي بانكير. دونك c'est un peu la même chose. Même quantitatif, qualitatif, il y a des objectifs quantitatifs ou qualitatifs, mais c'est plus orienté vers l'organisation des entreprises. Alors,
s'il te plaît واخا تحط لي الريزومي ديال شوف راه حطيت لكم الكور ديالي كامل vous pouvez le télécharger سميتو باك سمارت يلاه هبطتو راه كاين في السيت ديالي www.aminsarla.com راه il est gratuitement في هاد لا بيريود ديال كورونا راني حطيتو gratuitement نورمالمون راه تنحطو بان بري مي دابا راه حطيتو gratuitement vous pouvez le télécharger راه فيه كاع داكشي اللي كنقول فيه دابا راه فيه دونك الله يسهل عليكم الله يعاونكم دونك جو بونس كو جيتي اسي كلير في لي زيكسبليكاسيون ديالي عندكم نخلي واحد 5 minutes on peut discuter si vous avez des remarques si vous avez quoi que ce soit n'hésitez pas à me l'écrire au niveau du commentaire هادشي اللي كاين ومرحبا بكم انا شوف انا تنقولها وتنعاودها يعني تقدروا ا نابورت كيل مومون تخليو لي ميساج ديالكم في لي كومونتير ديال لا فيديو راه تنقراهم كاملين سون اكسيبسيون تنقراهم اللي فيه المعيور الله يهديه مي الحمد لله بالي هذا اللايف هذا ما فيش المعيور نتوما عارفين راه الطبيعه ديال الانسان الطبيعه ديال المجتمع ديالنا راه كدايره في المغرب ودابا انت كتعطيه العلم كتعطيه كينز وكتعطيه جون باتيست وكارل ماركس وستوارت ميل وكتحط ليه مالثيوس وما عرفتش كتخليه تقول ليه وكتجبد ليه السنين ديال الابحاث وديال القرايه كتحطهم ليه في 3 مينوت 4 مينوت كيجي واحد مولف داكشي ديال المعيور وداكشي كيبدا افونسي ماشي با غاف هادشي حنا تعودنا عليه يعني راه دوبي 2013 مع 2012 وانا تندير لي فيديو اي تو راه سي ديفونو ان ناكي مي الحمد لله لو طو ديال داكشي بوزيتيف اكثر من لو طو ديال داكشي اللي كي نيجاتيف و صافي زعما كاين ايمون بليزير دونك ايوا صافي راه هادشي اللي كاين بلا ما نطول عليكم راه هذا هو هذا الله يلا تحيه للتلاميذ ديالي كامل اللي تيقراو عندي يعني تحيه الناس اللي ما تيقراوش عندي في المغرب كامل اللي كتبعوا الفيديوهات ديالي راه كيوصلوني جون بروفيت راه كيوصلوني لي ميساج دو ريميرسيمون ديالكم كرويي موا كو راه والله القسم سا متوش انورميمون سا في انورميمون بليزير دو دير كاع دوك لي ميساج اللي كيصيفطوا لي في الواتساب كتصيفطوا لي في الميساج لا بارتي ديال السبام انا راه تنقراهم بارفوا مع الغالب الله والله ما تنقدر نجاوب كلشي حيت بارفوا عاوتاني تنعيق في التليفون تنبقى في التليفون اكثر من القياس دونك جيسي ان بو ديفيتي او ماكسيموم شكرا لكم وان شاء الله نعطيكم غدا ان شاء الله موعد اخر غدا الحد نرتاحوا شويه غدا نضحكوا واحد شويه في الفيسبوك ونكملوا في دوك لي بارطاج ديالنا protégez-vous et protégez-vous c'est pas la peine de sortir au moment que ce n'est pas nécessaire de sortir donc essayez de se confiner chez vous essayez de ne pas sortir وحاولوا تبقاو مع والديكم وتعرفوا بلوس على خوتكم في الدار شكون هو داك خوك اللي ما هضرتيش معاه من 2002 ولا 2001 دونك essayez un peu de renforcer le lien social وانا تنشكر جميع الاساتذه اللي تيديروا لي لايف حتى هما تنشكركم من القلب الخاص تنشكر جميع الاساتذه في المغرب الدراري اللي تيعاونوا الناس ديال الباك والناس اللي كيتعاونوا داكشي ديال لافاك والناس اللي كيتعاونوا راه واحد المجهود كيفي ديغيغ الكوليس تاع فوق كي كولوسال والله القسم لنا اش غادي نقول لكم راه بور فيغ ان لايف البروفيسور il essaie un peu de préparer les questions انا peut-être كون مولف لي لايف دونك انا سي مولفهم سي ديفوني اناكي مي ساشي كو دي بروفيسور ديالكم اللي هما موالفينش كيديروا اللايف اللي هما بالنسبه لهم سي اون نوفيل اكسبيريونس دونك الله يرضي عليكم شجعوهم وعاونوهم وحاولوا توصلوا الرساله بانكم كتحبوهم لان داكشي اللي كيخلي الاستاذ واقف على رجليه وكيعطي لهم ماكسيموم ديال لي زيفور الله يخليكم انا جيسي toujours de faire véhiculiser ce message essayez d'encourager vos professeurs راهم محتاجين انكم التشجيعات ديالكم لان بالنسبه ليه راه كيدير واحد الحاجه جديده في حياته اللي غتقدر تغير ليه المسار ديالو تغير ليه النظره على التعليم دونك انا تنهضر معكم لانني بحكم التجربه وحكم الاحتكاك ديالي مع الاساتذه اللي تبارك الله قدم مني في الميدان بسنين وسنين ولكن هما يلاه جداد في هادشي ديال لي لايف الله يخليكم وهذا هو الميساج الاخير اللي غادي نعطيكم وتبارك الله على الاساتذه كاملين الاصدقاء ديالي والاصدقاء اللي عندي في الفيسبوك كنشكركم وكنحبكم جميعا et surtout mes élèves je vous passe un grand cœur à très bientôt